السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة نخش على الحمام بتاعي ونشوفه ايه النهاردة. يا جماعة هنضف المكان وارجع لكم تاني وتشوفوا ازاي في التنظيف. يا جماعة خليكم معايا، هنضف المكان وارجع لكم تاني ونشوفوا ازاي في التنظيف. يا سلام. كده يا جماعة نحط الأكل للحمام. كده يا جماعة نحط الأكل للحمام. لازم نغذي الحمام كويس. خاف من الفراخ، اجيب البيضة. اجيب دكة. اهي يا جماعة فراختنا اهي. اوريكم التانية بقى. هم قاعدين. البيضة يا جماعة دي يا جماعة بيضة ملطي ليها 5 أيام وتخفش ونوريها لكم إن شاء الله. اسمعوا يا جماعة صوت الملطي، اسمعوا صوت الملطي. السلام عليكم. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واجيب لكم فيديو جديد.